الميزان الضوئي أو الشقلة الليزرية أو بالانس ليزر هو جهاز جدير بكل صاحب مهنة وحرفة إنه يقتنيه. ليش؟ ليرتقي بمهنته من البدائية إلى الاحتراف. ميزاته، أسعاره، طريقة استعماله وأنواعه كله بدنا نحكي فيه بفيديو صغير بعد فاصل صغير. خليكم معنا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تحياتي لجميع مشتركي قناة حسين معمار لتاتش اوف ارت من جميع أنحاء العالم. بمعظم الفيديوهات بيجيني أسئلة شو هو هذا الجهاز الليزر اللي أنا بستخدمه لحدد الليفل بالشغل اللي أنا بشتغله. جهاز ليزر هو جهاز لازم أي حرفي مهني لازم يكون يقتنيه. ليش؟ لحتى يرتقي بمصلحته أو بحرفته من البدائية إلى الاحترافية. بدنا نحكي اليوم عن عدة أشياء عنه، منها أنواعه وأسعاره وميزاته. خلونا نبلش. هذا هو جهاز ليزر وهذا ستاند له. بس نحن قبل ما نفتح جهاز ليزر لازم نثبت الستاند لحتى نقدر نشرح عن جهاز ليزر بشكل أفضل. معظم أجهزة الليزر أو بالأحرى يمكن يكون كلها، لأن أنا ما بعرف غير كلهم لهم ستاندات. في إلها ستاند. الستاند هو هذا شكله. على الأغلب إنه بيكون له ارتفاع حوالي 120 سم. متحرك متمفصل. بنحدد الطول تبعه على قدر الحاجة اللي نحن بدنا إياها. أول شيء طبعا هدول رجلين لإلها، لا بإمكاننا نحدد المستوى اللي نحن بدنا إياه. وهلا نفتحه. طبعا في له لسه حد بإمكاننا ندفعه أكثر من هيك. هذا هو الستاند اللي بدنا نثبت عليه الجهاز. والجهاز الليزر اللي هو موضوعنا في له مكان تثبيت هون. رح نشوف هلا كيف يتثبت. طبعا هالقطعة هاي هي قطعة كثير مهمة وأنا ما فيني استغني عنها لأسباب هلا بنحكي عنها. هذا هو جهاز الليزر اللي بدنا نحكي عنه. هذا الجهاز طبعا في له نقطة هون ونقطة هون لفوق للأرض وللسقف، وهون مستويين بالعرض، وهون المستوى اللي بالطول. يعني صار في عندي أنا 6 اتجاهات، فوق وتحت، يمين ويسار، وفوق وتحت كمان، بس لاين خط هون دوت. أول شيء هو طبعا بيشتغل على البطارية، ومكان البطارية هون أنا مذخره بالبطارية ما بينقطع. وفي هون مكان شرط ليركب هون يتثبت. هيك نكون ثبتناها من هون، وحتى الاتجاه اللي بدنا اياه نثبته بكل الاتجاهات. حتى هاي هلا هون ثابت الجهاز. هون ببين انه في عندي كبسة تشغيل باور، وهون في عندي زر لمستوى الضوء او لقوة الضوء على مستويين. اول شيء نحن بنشغل من هون
وهلا نعطي الليفل. طبعا لما بيعطي الصوت هذا معناها انه ما تم توازن بشكل صحيح. هلا هيك تمام. هلا هيك بنشوف كيف انه بوازن نفسه بنفسه. طبعا هذا اللاين الخط افقي. انا بامكاني كمان اخذ مثلا الخط العمودي منفردا، نفس الشيء اذا كان في خطا بالتوازن بزمن بيعطيني انذار. وفيني كمان اخذ خط متصادم بيلزمنا قصص البلاط ولا قصص حتى عندنا بالديكورات كثير بيلزم. وفيني اخذ كمان نقطة فوق لثبت. انا هاي النقطة كثير بستخدمها، بيقولوا لي كيف كنت تحدد نقطة المركز بعد ما تسكر السقف. هذا هو السبب، حدد نقطة المركز، الليزر بيكون محطوط وبسكر وبعرف نقطة المركز هاي هي وبمشي عليها. طبعا والخط النقطة اللي فوق أنا بإمكاني بس هون هلا بإمكاني أحددها تحت، حدد النقطة اللي تحت بتكون متعامدة مع النقطة اللي فوق. ومثلا لو أنا حبيت إني مثلا ألغي ميزة التوازن التلقائي، في عندي هون ضمن التشغيل إكس. الإكس بتوقف عمل التوازن التلقائي. هون هلا ما عاد يزمن قد ما ميلته. طبعا أنا فيني أتحكم بالميول قد ما بدي، ما في مشكلة. طبعا تستخدم هي شغلة مثلا للدرج أو لكثير شغلات تستخدم لترسم خط وأنت مرتاح. أحيانا بدك توصل بين طرفين مانك معازل إنك توازن بيناتهم. هلا نحن حكينا عن ميزات جهاز الليزر. هلا نحن بدنا نحكي عن انواعه. طبعا الانواع ما بنحكي عن الماركه والشركه، نحكي عن الاشكال المتوفر منها. طبعا الجهاز اللي موجود عندي هلا ما عم يزمن لاني حاطه اكس. الجهاز اللي موجود عندي بيعطي ليزر ل 180 درجه، في منهم بيعطوا ل 360 درجه. ال 360 درجة قد يكون أفضل ببعض الأماكن، وقد يكون لا الأفضل هو ال 180. أنا بالنسبة لي كنت في عندي خيار، إما إني آخذ 360 بهالوضع الستاند وباخذ ليفل من العلامة للسقف للي بدي إياه، أو الميزة اللي حكينا عنها هالأطعمة اللي كانت متاحة لقيتها، ولقيت إنه هذا هو طلبي، لأني سألت عن طلبي يعني بكثير محلات ما لقيت. هاي الأطعمة تتثبت بدل هون، نفسها تتثبت هون. طبعا في إلى من هون إلى مغناطيس تتثبت على أي قطعة حديد بالمستوى اللي أنا بدي إياه وبرتاح، لأنه أنا بدي إياها على مستوى عالي. في ناس قالوا لي لا بإمكانك تاخذ من الستاند تاخذ للليفل اللي بدك إياه، بس أحيانا بيجيني أنا أركاب وقص صعب كثير إني آخذ القياس من تحت لفوق أو شبه مستحيل. في نوع ثالث وسألت عنه كثير ما لقيت فيه منه، موجود هو، أنا شفت منه في جهاز، شفت منه دعايات، بس هون بالبلد اللي أنا فيها ما في منه، يعني سألت يعني كثير. النوع الثالث هو 360 درجة، بيعطي كل الاتجاهات شكل دائري كامل، وبيتثبت على شيء مثل عصا الرول اللي بيكون من السقف للأرض تتثبت وبتنشد بطريقة بتتثبت تبقى هيك بالمستوى اللي أنا بدي إياه. طبعا هالقطعة هي ما لقيتها وإلا كانت يعني أفضل، يعني هي أفضل يلي أنا لقيته لشغلتي لمصلحتي لمهنتي. هلا نحن حكينا عن أنواعه وعن ميزاته وعن طريقة استعماله.
بقي موضوع واحد اللي هو موضوع السعر بحدود يعني تقريبا بحدود $150. طبعا شركات تطلب اكثر شوي او اقل شوي حسب سمعه الشركه وحسب الجوده وحسب الميزات كمان اللي بتيجي مع القطعه. هيك بنكون وصلنا معكم لنهايه الفيديو. اذا عجبكم الموضوع لا تنسوا الاشتراك بالقناه والضغط على زر الجرس. لايك، شير، سبسكرايب، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.